السلام عليكم. كالعادة فشت أهار على السريع. والله سامعين. دريد لحام، أنا من لي يومين ثلاثة غايب شوي عن الهيفا. من شوي منتبه إنه دريد لحام حاكي إنه هو مذكور بالقرآن، هو وزهير رمضان وما بعرف شلون. أنا فكرت نكتة أول شيء، وحياة اللي جمعنا فكرت نكتة، بس بعدين رجعت لعمل والله العظيم في هيك فيديو. هلا لا عجب. لا عجب من هدول. يعني حسون على اساس مفتي ودارس فقه وكذا، قال التين والزيتون وما بعرف شلون. حسون ودريد لحام بالفعل ان ذكروا بالقران، ذكروا بان انكر الاصوات لصوت الحمير، ممكن بالحمير، وفي ايات كثير اكيد تنطبق عليهم. بس يجي بيقول لي التين والزيتون، شو قصتكم انتم والتين والزيتون؟ بعدين القران الكريم كله مسكتوا له التين والزيتون. آه، دريد لحام نفسه اللي من فترة قال انه بيخاف من المخابرات السورية اكثر ما يخاف من الله. حسون نفسه اللي قضى حياته استغلال لهذا المنصب وتمشاية الدين على كيف امه، على قولة اخونا هذا الجداوي اللي من جدة، لما يقول هو الدين على كيف امك، هو نظام عمله على كيف امه. والله الامانه لو طلعنا شوي عن الموضوع، عن موضوع الفشه، مو بس حسون، يعني حتى المفتيين بشكل عام كان يستغلون حافظ الاسد ومن بعده بشار لتسهيل الدين بما يتناسب معه. يعني حتى البوطي، حتى كفتارو لا اعلم الكثير عنه، ولكن على ما اظن هو افتى بموضوع اثنين حماه، موضوع حماه. والبوطي العلامه، انا شفت له فيديو. هو طبعا كثير استغل موضوع الدين لمصلحه النظام، بس شفت له مره فيديو قديم لموت باسل، على ما اظن برجع بتاكد منه، وتاكدوا انتم معه عشان ما نكون عم نحكي شيء مو صاير. لما توفى باسل قال بما معناه: يا ايها الصحابه جاءكم اليوم رجل كريم. قال اوكي، اكيد انا مو الله، لا اعرف، استغفر الله العظيم، يعني انا مو انا اللي بحط هذا على الجنه وهذا على النار. بس شخص كان تاجر مخدرات او مو تاجر مخدرات، ما سمعناها عنه انه بعيد كل البعد عن موضوع الله والدين وما شابه ذلك. تيجي بتقول للصحابه جاءكم رجل. طولوا بالكم، بتاكد من الفيديو، تاكدوا منه انتم. واخر شيء حكى كلمه بوطي اخر حياته، هو العبره بالخواتيم سبحان الله. لما حكى عن الثوار قال جباههم لتعرف السجود. يعني زلمه كفرنا. فاليوم شخص سفيق مثل سفيح مثل دريد لحام بيقول انه ذكر بالقران. ايه، ما ودينا كيف امهم. يعني ما بكفي التحريف واللعب بالدين، وما بكفي الصورة النمطية اللي كانوا يعطوها عن الشعب السوري، انه شعب اساسا ما له بالاسلام وما له بالدين. لدرجة اقسم لكم انه كنت حاول احيانا اقنع بعض الاخوة العرب اللي شوي مغيبين للامانة انه سوريا مسلمة على فكرة، اوكي في طوائف وفي كذا، ولكن احنا 80 85% منا مسلمين. سوريا مو مسلسل صبايا وصرخة روح وما بعرف شلون. صعب كان يقتنعوا. ممكن هلا مؤخرا، ممكن الثوره لما عملت الانعكاس، الفوكس اللي عملته على الشعب السوري فبينت. ممكن هذيك الحره اللي طلعت من تحت الانقاض وتقول لهم مشان الله بعده انا حجابي وقع. ممكن هذيك البنت اللي كانت عم تموت وقالت لهم حجابي لا يوقع. انا مو، شوف لكم شغله. هن اساسا لما بلشوا يعادوا الثوره، فالتهمه كانت جاهزه دائما من 82، اللي هي ثورات اسلاميه وهابيه تكفيريه، ودائما بيشوفك انه شلون بدي لك اياها، يصور لك اياها انه بعبع. هذه التهمه جاهزه دائما، مع انه ثورتنا، ثوره الكرامه والعزه، عمرها ما كانت هيك. ثورتنا كانت ثوره شعب. نحن كان منا حريه دينيه. يعني انا كمسلم سني كنت من الاغلبيه، ما كنت استطيع ان اتمتع بالحريه الدينيه. يعني على سبيل المثال اذا طبقت سنه، ممكن سنه من السنن ممكن روح فيها الى ابد الابدين. ممكن اصلا اذا مسك عندي كتاب لفلان الفلاني او فلان كذا، اروح فيه لاسفل السافلين. هن كان بدهم حتى على فكره، اذا بتلاحظوا شغله، كونه نقاش مفتوح، انا معتبرينها هلا قعده شباب. آه، اذا بتتذكروا النظام، بعيدا عن موضوع، اذا بعدنا عن موضوع الافتاء وموضوع التلاعب بالدين لمصلحته، كان جماعة دينية سنية بالتحديد محسوبين على السنة يتمتعون بنوع ما من الحرية. منهم الكل يعرفهم، هدول اللي اساسا والعلم عند الله
لا، الأعمال اللي بيعملوها لا تمد لا للقرآن ولا للسنة نهائيا. أنا مو عالم دين. أنا صراحة أقل من أن أكون مفتي بالدين أو عالم بالدين، أنا رجل عادي من عامة المسلمين. بس لو كنت مطلع شوي بسيطة راح تعرف انه هاي الامور ما دخل بالدين، يعني اشياء من صنع البني ادمين، من صنع البشر، ومن صنع الله عز وجل او من صنع الرسول عليه الصلاة والسلام. هذا المذهب الوحيد اللي كان ميسر اموره. فشو كنت عم بحكي؟ ايه، ففوق ما انه تشويه سمعة سوريا، محاربة كل اشكال الدين، وبالتحديد لو نكون كمان بعيدين عن الدبلوماسية، محاربة مذهب واحد معين هو مذهب الأغلبية. يعني على سبيل المثال الأقليات كانت تتمتع بحرية دينية الموجودة بسوريا، سواء كانت مذاهب أو أديان، كل التمتع، يمارسوا كل الطقوس. أما نحن كنا منبوذين. ومع هيك نحن ثورتنا لما طلعت يا أحبابي حتى للأقليات ما طلعت ثورة دينية، طلعت الشعب السوري واحد. طلعت ثورة كل واحد يعبد ربه على كيفه، مو على المؤاخذة اجي انا اقمع والثاني يترك والتالي يقمع. حتى انت انا ما بيرضيني كابن ثورة، انت سواء كان مذهبك ولا دينك مخالف لديني ما بيرضيني انك تقمع. انا عدم المؤاخذة ام طالب بحرية وعدالة، موضوع الحساب هو لله عز وجل، مو انا وانت اللي بنحاسب، كل مين يعبد الله كيف ما بده. ف ف حسون ودريد لحام، ما بعرف دريد لحام او خلص هلا بدي تصير تبين اني عم بحكي بالدين يعني. انت بتخاف من مخابرتك قبل ما بتخاف الله. بتيجي لما تفسر آية، ولما حكيت بالدين تيجي تفسر آية على كيف أمك. وصدقا انت اصلا اذا ذكرت بالقرآن كانت ان انكر الاصوات لصوت الحمير، لانه صوتك نكرة، صوتك عار، حاجة تلعبوا. انا انبسطت من فترة بشغلة انه بده يلغوا منصب مفتي الجمهورية، عن جد انبسطت جدا، لانه طول عمره ما كان مفتي. حتى بأمور الإفتاء بالصيام والعيد والكذا كان يجي من إيران. إيران عيدت بنعيد، إيران صامت بنصوم. يعني حتى بهذا الموضوع اللي ممكن نعتمد عليه على المفتي ما كان لكم فيه ولا شيء. خطبة الجمعة كانت تيجي من فرع الأمن. بتذكر إمام مسجدنا الله يذكره بالخير، ما بدي أذكر اسمه، ما أعرف بجوز يكون ساته المناطق المحتلة. مرة بجمعة من الجمعات نسى يقول هاي الجملة، تذكروها: اللهم وفق الراعي والرعية والسيد الرئيس رئيس الجمهورية. كانت أهم من بسم الله على فكرة هاي بالمساجد، أهم والله. فبتذكر مرة من المرات حرام الزلمة نساها ما آله، اللي بتذكر وضل شهر رايح جاي على فروع الأمن وهو يقسم إنه سهوا، إنه نسيته، إنه ممكن قلته وما انتبهته. فهي كانت الخطب يعني. إذا وزارة الأوقاف أو المفتي العام أو ما شابه ذلك ما تتدخل بالخطبة، الخطبة تيجي من فروع الأمن. وهي كانت غالبا أقرب إلى درس قومية من خطبة مسجد صدقا. ما في يطلع المواضيع وحتى دخلوا على الدين بتحس مواضيع تنمية بشرية. أنا فوتكم بكذا موضوع، بس نرجع لنقطة إنه لغوا موضوع المفتي. عملوا شيء حسب ما فهمت، ما بعرف اذا الشيء هذا صار رسمي، حسب ما فهمت من الشباب انه بده يعملوا شيء اسمه مثل انه يجيبوا من كل الطوائف والاديان ويصير. والله العظيم ما فهمت، انه بده يجيبوا مثلا واحد درزي، واحد علوي، واحد مسيحي، واحد سني، وهي بتكون وزارة الاوقاف. والله العظيم يعني مش فاهم يعني. يعني بالمجمل، شوف لكم بالمجمل، انا اتوقع انهم يدعون الى دين جديد، فممكن جدا في الايام المقبله تشوف دين جديد بسوريا. بدكم تعملوا دين جديد وتعبدوا هبل، انتم عبيد، انتم حاليا عندكم هبل بالشارع، اعملوا له تمثال وعبدوه واعبدوا اللي بدكم اياه، بس اتركوا كل واحد على دينه، اتركوا كل واحد على مذهبه، ولا حدا يتدخل. اليوم يطلع كلب مثل دريد لحام يجي يحكي على كتابي المقدس ويحرف على كيف امه، ولا ذاك المعتبر مفتي يا أمة الله، مفتي يعني لازم يكون حقوق وقرآن والى اخره. حقوق شو؟ شريعة و وفقه والامور هاي. يجي بيقول التين والزيتون، وانا التين وانت الزيتون. امر عجيب والله، امر عجيب. خليكم على السياسه القديمه يا اخي، خليكم على السياسه القديمه، انه دائما تبينوا للعالم وبالتحديد العالم العربي انه سوريا دوله اصلا ما فيها مسلمين، واصلا المذهب الموجود بسوريا جماعه القبور وما قبور وشيخ فلاني وحلوا عن هاي وخلونا نحن نمارس حريتنا الدينيه.
لذلك يا شباب والله، مو بس من المنطلق الديني، من كل المنطلقات، الإنساني، المنطقي، الديني، كل شيء، هي لازم تتمسك بالثورة، لأنه أصلا رسالة الثورة الحرية الدينية. الحرية الدينية هاي داعش اللي دائما انتم اقليات ماسكين لي اياها، والله من صنيعتهم، والله من صنيعتهم. نحن بدنا انت تمارس دينك بحريتك، وانا مارس ديني بحريتي مثلي مثلك. على عكس ما كان ايام النظام، انه انا مقموع، انا ما فيني. لكن انا اقسم بالله في مناطق كانت تروح تصلي الفجر بالجامع يومين، الثالث تكون بفرع الامن، الصف الاول ثلاث ارباعه امن، يكونوا فايتين بدون ما انا متوضين. فثورتنا ثوره، على المؤاخذة، ثورة كرامة وإنسان، ثورة عدل، كلنا سواسية. كل مين يمارس طقوس الدينية كما يشاء، وما حدا يعتدي على الثاني، ما حدا يعتدي على الآخر. اليوم بأوروبا أنا عم مارس الطقوس الدينية كما أشاء، ما حدا قرب. اللهم بحالات شاذة، ما رح أحكي حالات شاذة، أنا ببلدي ما كنت أنعم بهذه الحرية. أنا ببلدي يمكن لو دقني هيك ممكن، لا هلا صارت انه شبيحه يا رب ودقن، او انه صارت موديل اوكي، بس انه تخيلوا قبل موضوع التشبيح والهي، دقني هيك وكون ضربت شواربي بالغلط. مثل ما مره صارت معي موقف، كان عنا امتحانات بالجامعه، وللامانه ما كنت اعرف اقعد بالبيت، ما عاد اعرف اقعد بالبيت. سبحان الله، لك عود دروس عندك مواد ما بعرف شو بتعرفوا. بدايه انك الشباب واللي وتكون يافع، او بعد اللي يفوع بشوي. فرحت من غبائي حلقت شواربي. والله العظيم كان في ناس بتذكر تحلق شعرها، انا رحت تركت شعري وحلقت شواربي، ودقني كان طويل شوي، وطالع اشتري باكيت دخان. والله العظيم كنت ساكن باللاذقية بمنطقة بيعرفوها اكيد الشباب اللي اللوادة، او اللي رايح على اللاذقية، اسمه المشروع السابع، قريب من الجامعة. فطالع على بسطات الدخان اشتري باكيت، ونسيان موضوع الشوارب. العمل العالم عم تطلع علي، هذا اللي بيطلع علي هيك، وهذا اللي بيطلع هيك. لما شو فيني اموت الله، لحتى وصلت على البيت لتذكرت اني حالق شوارب. يا اخي بلكي انا حلقه موضه، مو اني حالق قديم. فهذا اللي كان عنا يا حضرات. تمسكوا بالثوره، والله والله املنا الوحيد، وبشعارات الثوره، وباهداف الثوره. لانه مثل ما حكيت، املنا الوحيد لنعيش حياه كريمه حره. انا حر التفكير، حر العباده، حر. انا بني ادم حقيقي، انا اقول فيسمع كلامي، أنا أعترض، أنا موجود. هي أملنا الوحيد بالله عز وجل، وبعدين الثورة. الثورة فقط. لا تيجي اليوم تقول لي داعش الثورة وانتم ما بعرف شلون، ويجوا جماعة هذول بيقول لك ثورة أردوغان ثورتنا، ثورة الشعب السوري واحد، ثورة كلنا سواسية، ثورة كل الطوائف والقوميات، ثورة الشعب، أو ثورة الإنسان. أنا بحس أجمل تسمية لثورتنا هي ثورة الإنسان. وبس هيك. انا واثق انكم فتوا بالحيط فتكم كذا موضوع، بس جا بالي احكي فما لقيت غيركم احكي له. ودريد لحام فلتذهب الى الجحيم. يا جبان، يا انت اخر واحد يحكي عن الانسانيه وعن الدين، انت اخر واحد يحكي. انت باذن الله، باذن الله قريبا يعني، باذن الله تلحق جماعتك الى سقط باذن الله. مو مشان شيء، مو موضوع ديني. انا قلت لكم انا ماني رجل دين لحتى، او انا ماني موكل من الله عز وجل، حاشا انه اكون هذا على الجنه وانت على النار. ولكن بفعلكم، بتأييدكم للقتل، بقتل الاطفال والنساء بالكيماوي والبراميل، باذن الله ستكونون شركاء باذن الله. ما انا لما ايد فانا شريك، حتى لو ما شاركت بفعل اليد. فباذن الله نسال الله لكم. وفكره، على فكره في نقطه دائما الناس تحكيها لما حدا يموت، انه ما بيجوز على الميت الا الرحمه. هاي على فكرة هاي من صنع البشر، لا اجت بالقرآن ولا بالسنة. بالعكس، نحن نسأل الله عز وجل لنا الانتقام. مو ندعي الفرعون بالرحمة، ندعي لا بشار بالرحمة. لا، نحن بالعكس، نحن بالعكس لازم ننبسط، لأنه خلص راح لعند الحق. أنت بالدنيا ممكن تنفد، ولكن بالآخرة مستحيل. هنيك ما في واسطات، ولا فرع أمن، ولا جوية، ولا بشار، ولا كذا. هنيك في الحق فقط. فلذلك نسأل الله لك صقر من هلا، ولجماعتك اللي سبقوك واللي راح يسبقوك. وبإذن الله. طولت عليكم. السلام عليكم أخي، السلام عليكم.